السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم مع تالت درس في الجيومتري. هنتكلم عن درس الكونجرنس. الكونجرنس يعني التطابق. كنا خدنا درس التطابق قبل كده في جريد 4. هسيب لكم اللينك بتاع الدرس بحيث ان احنا نراجعه، هيساعدنا كتير في فهم الدرس ده. الدرس ده سهل وبسيط، بس من الدروس المهمة اللي احنا بنحتاجها في الجيومتري كتير. اول حاجه تعالى ندرس مع بعض الكونجرنس بتاع two line segment. امتى يكون two line segment congruent يعني متطابقين؟ قال لي بشرط if they are equal in length، لو كانوا متساويين في الطول. يعني لو اللاين segment equal in length يبقى they are congruent. وال two angles are congruent if they are equal in measure. يبقى اللاين segment length والانجل في الميجر. اما two polygons are congruent if. polygons يعني مضلعات. طبعا عارفين ان المضلع فيه sides اضلاع، angles زوايا. two polygons congruent if there is corresponding between their vertices, each side and each angle in the first polygon is congruent to its corresponding element in the other polygon. يعني ايه الكلام ده؟ هنا عندي two polygon، بيقول لي ان دولت بيكونوا congruent لو في تناظر بين الرؤوس. يعني ايه؟ هنا موضع البوينت A والبوينت B والسي والدي، لو لاحظت هنا الاكس والواي والزد والال واخد نفس المواضع. يعني البوينت A بالنسبة للبوينت B مناظرة للبوينت Y بالنسبة للبوينت X. هنا الفيرتيسيز بتاع البوليجون ده بيناظر الفيرتيسيز بتاعت البوليجون التاني، بحيث ايه؟ التناظر ده هيعمل لي اول حاجة كل ضلع هنا بيساوي ضلع في الناحية التانية. يعني الضلع XY equals الضلع AB، وطول الضلع YZ بيساوي البي سي. يعني each side in the first polygon is congruent to each side in the second polygon. وعندي الزوايا angle x equals angle A وميجر angle y equals ميجر angle B and so on. يبقى العناصر اللي في البوليجون الاولاني متطابقين مع عناصر البوليجون الثاني، وده يؤدي الى ان البوليجون الاولاني هو نفس البوليجون التاني بالظبط، كونجرنت. هما الاتنين لما جوا على بعض مفيش اي اختلاف بينهم خالص. ازاي نكتب ان المضلع الاولاني ده بيطابق المضلع التاني؟ هنكتب اسم اول مضلع بوليجون x y z l، ولازم تحافظ على الدوران بتاع قراية البوليجون x بعد كده y z l. مينفعش اقول x y l z او بأي طريقة مختلفة، لازم امشي بدوران ثابت. يعني ممكن ابدأ ب y z l x، هنا ماشي مع دوران الشكل. بعد كده بنعمل 3 شرط وده رمز التطابق، ونكتب البوليجون التاني. لما اجي اكتب البوليجون التاني مينفعش اكتبه عشوائيا، لازم بنفس التسلسل بتاع البوليجون الاولاني. يعني هنا حرف اكس، هنا الزاوية اكس بتساوي الزاوية ايه، فلازم اول حرف عندي اكس يبقى انا اول حرف عندي ايه، علشان ميجر انجل اكس equals ميجر انجل ايه. بعد كده واي هنا بتقابل بي، زد بتقابل سي، طبعا اخر حرف عندي هيكون دي. والجملة دي من الجمل المهمة جدا، سواء انت تكتبها لازم تكتبها بنفس الترتيب. لو هو مديها لك اقدر اعرف واستنتج منها جميع الحاجات المتساوية. انجل اكس equals انجل A، وانجل زد الحرف الثالث equals انجل C، والضلع اكس واي بيساوي الضلع AB، والضلع ZL بيساوي طول ضلع CD. وأي معلومة محتاجة نقدر نطلعها من الجملة دي من غير الرسم.
تاني حاجة عايزين نعرفها مع بعض في بعض السبيشال كيسز للكونجرنس، بعض الحالات الخاصة. طالما حالة خاصة يبقى ليها طريقة إثبات أو شروط إثبات خاصة بيها. يعني إيه؟ The two squares، أول حالة عندي بنتكلم عن السكوير، are congruent if يكونوا متطابقين لو their side lengths are equal in length، لو كان أطوال أضلاعهم متساوية في الطول. لو ضلع في السكوير الأولاني بيساوي ضلع في السكوير التاني يبقى الاتنين congruent. إيه السبب؟ أنا عندي مثلا ده سكوير السايد لينس بتاعه 4 سنتيمتر، وعندي سكوير تاني السايد لينس 4 سنتيمتر برضه. ده هيؤدي ان التو سكويرز ار كونجرنت. ايه السبب؟ اول سبب ان الانجلز كلها رايت، فده بيحقق لي الشرط بتاع الانجلز. يبقى طالما ان هما سكويرز يبقى الانجلز تلقائيا كده ان هما equal in measure. ومن خصائص السكوير ان ال 4 sides equal in length. لو ضلع واحد ب 4 يبقى باقي الاضلاع ب 4 سنتيمتر. نفس الكلام في السكوير التاني. يبقى كده تلاحظ ان الشرط بتاع السايدز اتحقق عندي والشرط بتاع الانجلز. يبقى تلقائي لو ضلع في الاولاني بيطابق ضلع في التاني يبقى two squares are congruent. تاني حالة خاصة two rectangles are congruent if their dimensions. طبعا عارفين الدايمنشنز اللي هي اللينث والويدث. لو اللينث والويدث في الاولاني equals في الريكتانجل التاني يبقى التو rectangle are congruent. يبقى الدايمنشنز are equal in length. يبقى اول حالة السكوير، تاني حالة الريكتانجل. عندنا حالة تالتة اللي هي التراينجل، بس ده هيكون ليها درس خاص بيها هندرسه بالتفصيل. في بقى مصطلح عندي الاكس اوف سيمتري. الاكس اوف سيمتري يعني محور التماثل. كنا خدنا في سنة رابعة السيمتريكال شيب، الاشكال المتماثلة، والاكسس اوف سيمتري ليها ومحاور التماثل بتاعتها. بيقولوا الاكسس اوف سيمتري ده بيقسم البوليجون لتو كونجرنت بوليجون. يعني ايه؟ انا عندي مثلا ده شكل ABCD، رسمت هنا XY بحيث ان الشكل اللي على اليمين مطابق للشكل اللي على الشمال، فيبقى ده اكس اوف سيمتري. او ان ده اكس اوف سيمتري فتلقائي ده كونجرنت لده. يبقى انا عندي معلومتين مهمين. لو قال لي x y is an، قال لي لو x y ده x of symmetry يبقى التو بوليجونز دولت are congruent. يبقى البوليجون A x y d congruent بوليجون B x y c. يبقى لو قال لي الاولانيه دي هستنتج منها ان ال two polygons are congruent. لو هو قال لي الثانيه، لو قال لي للبوليجون AXYD congruent للبوليجون BXYC يبقى نستنتج ان الخط اللي في النص ده X of symmetry. ونلاحظ ان الخط ده عباره عن common side. common side يعني ضلع مشترك بين التو بوليجونز، والضلع المشترك ده كونسبت مهم جدا وهنستخدمه اثناء حلنا في بعض المسائل في الدروس اللي جايه. بعض المسائل حاول نحلها الاول وبعد كده تابع معايا الشرح. Question number 1. Two line segments are congruent if. طبعا عارفين they are equal in length with two angles are congruent if they are equal in measure with the x of symmetry of a polygon divides it into
two congruent polygons. هنا بيقول لي لو الضلع AB congruent ضلع CD then length of AB equals length of CD. هنلاحظ حاجة مهمة جدا ولازم نفهمها. هنا ال AB حاطط لي فوقيها علامة اللاين سيجمنت، حاطط لي فوقيها الشرط، اما هنا ال AB مش حاطط عليها شرط. كنا خدنا في أول درس الشرطة دي معناها إن ده لاين سيجمنت AB. اما لما نشيل الشرطة يبقى بيتكلم عن الطول، عن اللينث. يبقى لما اقول ان ده مطابق ليه، انا ما اتكلمتش هنا عن اللينث، بتكلم عن الضلع نفسه مطابق للضلع التاني، فيبقى لازم نحط الشرط. لما اجي اتكلم ان طول الضلع ده بيساوي طول الضلع التاني يبقى لازم ما نحطش الشرط. يبقى القاعدة المهمة عندك بتكلم عن طول الضلع ما نحطش الشرطة، في اي حاجة غير كده بنحط الشرطة بتاعتنا. يبقى هنا line segment AB congruent line segment XY. Then the length of line segment AB minus length of line segment XY. طول AB minus طول XY طبعا هما الاتنين equal، يبقى لما نعملهم minus هطلع لي 0. عندي الانجل A congruent angle B and measure angle A equals 50. لو A ب 50 وهما الاتنين congruent يبقى measure angle B هتكون 50 degree. علامة الكونجرنت هنا ما يجيش معاها رمز الميجر. measure هنعمل equals، angle بس هنعمل congruent. في question number 7 بيقول لي if C is the midpoint of line segment AB then AC و BC. في المسألة دي لازم ترسم الكلام اللي بيقوله لك علشان تعرف تجاوب صح. هنا عندي لاين سيجمنت AB ويقول لي النقطة C دي ميد بوينت، يعني النص اللي على اليمين قد النص اللي على الشمال. AC الجزء ده و BC الجزء ده مالهم؟ ايه العلاقة بينهم مع بعض؟ طبعا طولهم قد بعض. هنا نكتب equal ولا congruent؟ نلاحظ هنا ان عامل لي الشرطة، يبقى ما بيتكلمش عن طول، بيتكلم عن اللاين سيجمنت نفسها، يبقى لازم نعمل congruent. لو ما فيش الشرطة دي تبقى equal. هنا question number 8 if the polygon ABCD congruent the polygon XYZL then DA congruent LX. نفس الترتيب عندي، فانا اقدر اطلع اي تطابق اللي هو عايزه. يبقى DA congruent ل LX. measure angle BCD equal measure angle YZL بنفس الترتيب. هنا بيقول لي FA supplement angle B. طبعا لو فاكرين السبلمنت يعني المجموع بتاعهم هيدينا 108 و A و B congruent يعني القياس بتاعهم قد بعض، يبقى كل واحدة فيهم بكام؟ ب 90 degree. هنعمل divided 2. في question number 2 مديني figure ويقول لي C belong للBD، وعارفين المعلومة دي يعني ده straight angle عند السي والمجموع الزاويتين دولت ب 108. الزاوية دي ب 110 والبي سي 5 سنتيمتر. وبيقول لي الجملة المهمة جدا إن البوليجون ده congruent للبوليجون ده، والجملة دي مهمة جدا. أول حاجة بيقول لي complete the following. AB طول AB طولها قد ED. AF equal AF قد EF.
measure angle E. فين E؟ هنا موجودة اهي. equal measure angle A. و B اللي هي تاني واحدة add T measure angle D. F C D. F C D add F C B. E F C. بس هنا هعمل لي علامة الديجري، أنا مش عايز الزاوية اللي بتطابقها، أنا عايز قياسها بكام. طالما عايز قياسها لازم برضه هنمشي بنفس الطريقة. E F C E F C add A F C. يبقى دي قد قياس A F C. هنا مديلي ال A F C ب 110، يبقى ال E F C ب 110. يبقى أول خطوة لازم تجيب الزاوية اللي بتساويها بي دي. هنا مفيش بي دي وهنا مفيش بي دي، يبقى في الوقت ده نبص على الرسم. بي دي أنا عايز كل دي. عارف البي سي 5 سنتيمتر، يبقى ناقص لي السي دي. نرجع بقى للجملة بتاعتنا. السي دي طولها قد السي بي اللي انا عارفها ب 5 سنتيمتر، يبقى الجزء التاني ده برضو 5 سنتيمتر، يبقى البي دي كلها 5 بلس 5 10 سنتيمتر. اف سي دي اف سي دي equal اف سي بي. اف سي بي مش عارفها والاف سي دي مش عارفها، بس تلاحظ ان هما الاتنين two adjacent angles، زاويتين متجاورين. ومش بس كده، دولت على same straight line، على نفس الستريت لاين، يعني هما الاتنين مجموعهم ب 180 وهما الاتنين equals، يبقى كل واحدة فيهم ب 90 degree. AFE. لو مسكت ده مش هتلاقي فيه AFE وهنا مش هتلاقي AFE، يبقى نبص على الرسم. فين AFE اللي هي دي؟ ليه قلنا ان ال AFE القوس ده مش جوه في الشكل اللي هو ده؟ علشان هنا AFE لازم يكون قياسها اقل من او تساوي 180. اكبر من 180 لازم يكتب لي ريفلكس. نلاحظ ان الزاويه من هنا اكبر من 180، يبقى دي ريفلكس مش الزاويه العاديه. يبقى تلاحظ لما يقول لك AFE بيبقى عايز الزاويه الصغيره مش الريفلكس بتاعتها. لو هو عايز الريفلكس لازم يكتب لك الكلمه دي زي ما خدنا في التايب بتاع الانجلز. يبقى الجزء ده اللي انا عايزه. نجيبه ازاي؟ هتجيبه من الاكيوميوليتيف انجلز، ان هم كلهم مجموعهم 360، دي ب 110 ودي جبناها ب 110، يبقى 220 نعملها ماينس من 360 تبقى 140. اخر حاجه بيقول لي عايز the axis of symmetry of the polygon A B D E F. الشكل كله فين الاكس اوف سيمتري بتاعته؟ هنا مديني ان المضلع ده كونجرنت للمضلع ده، يبقى الخط اللي في النص اللي هو الكومن سايد هو ده الاكس اوف سيمتري الاف سي. وهنا مش بتكلم عن طوله، انا بتكلم عن الخط نفسه، فلازم نحط عليه اللاين سيجمنت. هتلاحظ ان الجمله دي من اكتر الجمل استخداما اثناء الحل. سؤال نمبر 3، حاول تقرا السؤال وابدأ جاوب على المطلوب منك وتابع الحل معايا. هنا أول حاجة بيقول لي F line segment DC perpendicular line segment BC. طبعا عارفين إن طالما perpendicular يبقى أنا عندي زاوية 90 degree. measure angle ADC 120 والانجل التانية ب 65 والجملة بتاعت الكونجرنت. عايز AB XC XY تبقى AD. زي ما انت ملاحظ ان احنا بنرجع للجملة دي اثناء الحل بتاعنا. CD
equals by. BC is a not site. هتلاحظ ان البي سي موجودة هنا وموجودة هنا، يبقى البي سي ده common site، ضلع مشترك في التو بوليجون. measure angle y بتساوي دي، ودي ب 120، يبقى angle y equal 120. measure angle A بتساوي x، وهنا x ب 85، يبقى angle A equals 85 degree. ABC equals XCB، و XCB equals 65 degree. YBC equals DCB، وال DCB right angle يعني قياسها 90 degree. question number 4 بيقول لي ال D belong ال straight line CZ and البوليجون ده congruent للبوليجون التاني، ومديلي الأضلاع دي. عايز perimeter بتاع الفيجر A B C Z Y X الشكل كله. البريمتر بتاع أي فيجر بيساوي مجموع أطوال أضلاع. يعني الفيجر اللي قال لي عليه ده عايزين نحسب طول AX و AB و BC و CZ و ZY و YX، احسب الاضلاع بتاعته مجموعها بيساوي البريمتر بتاعي. الخط اللي في النص ده مش محتاجه لانه مش من ضمن الاضلاع بتاعه الشكل الكبير، والمحيط بيساوي طول الخط الخارجي اللي بيحدد لي المضلع بتاعي. هنستفاد من الكونجرنت ان AE equal XY، يعني دي 2 سنتيمتر، والاكس واي قد الاي بي 5 سنتيمتر، والواي زد ايكوالز بي سي 4 سنتيمتر، والزد دي ايكوالز دي سي 5 سنتيمتر. يبقى استفدت من الكونجرنت ان جبت الاضلاع اللي ناقصه عندي، واقول البريمتر equals 2 plus 5 plus 4 plus 5. بعد كده هنعمل دولت تايمز 2. ليه تايمز 2؟ ان احنا نلاحظ النص اللي على اليمين هو نفس النص اللي على الشمال، يبقى نجمع 2 بلس 5 بلس 4 بلس 5 16، نعملها تايمز 2 هيدينا 32 سنتيمتر. السؤال نمبر 5 بيقول لي FE belong to straight line AF والبريمتر بتاع ABCD 27. A B C D E، النص ده البريمتر بتاعه 27 والدي اي 7 سنتيمتر، والتو بوليجونز ار كونجرنت، النص ده والنص ده كونجرنت. عايز البريمتر بتاع الشكل كله. اول ملحوظه قلناها فوق ان ده خارج البريمتر. تاني ملحوظه، لما نيجي نحسب الشكل كله بنجمع الاربع اضلاع دولت بعد كده نعملهم تايمز 2. هنا الاربع اضلاع دولت مجموعهم بيساوي البريمتر كله ونشيل منه الضلع الخامس. البريمتر 27 والضلع دي اي ب 7 سنتيمتر، يبقى الاربع اضلاع الباقيين مجموعهم 20، يبقى الاربع دولت ب 20 والاربع التانيين ب 20، يبقى البريمتر بتاع الفيجر ده equals 20 times 2 40 سنتيمتر. وكده خلصنا درس التطابق من الدروس السهلة والبسيطة، ومهم ان انت تفهم الكونسيبت بتاعه وازاي نستخدم الجمل اللي بتجيلي في المسألة. نتدرب على الدرس ده كويس، والى اللقاء مع درس جديد ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.